السلام عليكم، احنا بشارع الكفاح مع ابن اختي سجاد الصغير، ويعني ما نعوفكم، اجيال اجيالنا راح تجي، تروح جاسم يجي سجاد، يروح سجاد يجي ورا حسن، ما نعوفكم. لا بالي الا فتشي للاخير. بين بالموصل، لكن نختم وين؟ بالموصل. ويعني بالنسبة لوزير الكهرباء، خاف تسوي فرارة، صار 3 ايام مطينا كهرباء ودا تقشمرنا لين راح الدولي اشتغلن عليك، لين ما يصير على ابو سخانات مشغلين بالصيف، مو عيب تضحك على الشعب العراقي؟ شلون مسرح يلاقي لك يباع السجاد اللي يملخك. استلم عيني سجاد. بالنسبة للمضغوطين والنفسيات الضعيفة. ليش يضغطون علينا يابا؟ ايش بيكم يا سجاد عيني تضغطون عليه؟ شو نسوي لكم احنا يابا؟ يعني نصبح سجاد الحاجي. هادي العامري قيس العالي، هادي العامري قيس العالي، نطحن نطحن، هادي العامري نضرب نضرب قيس العالي، يعني نصبح سجاد.